واو، شوفي هاد الكاطو يذوب في الفم وبنين بزاف. اليوم نوريكم الطريقة السهلة اللي راح تدمنوها. المقادير بسيطة: شوكولا، بسكوي، كريمة وكاوكاو، كلش متوفر وسهل. نرحي البسكوي ب hachoir عندك حتى يولي ناعم كيما هكا. نخلطوهم مليح حتى يتحصلنا خليط متماسك وخفيف. نشكلوهم بهذا الشكل ولا الشكل اللي حبيتو نتم، نفس الحجم. ندوب الشوكولا على نار هادئة حتى تولي لامعة وبنينة. نغطسو نصف الشوكولا ونصف الكريمة باش نتحصلوا على هذا الشكل الراقي. والنتيجة كاطو فاخر يذوب في الفم، والله غير يستاهل التجربة. ما تنسوش الاشتراك باش توصلكم وصفات سهلة وبنينة كل يوم.